كلشي كاين. السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اختي تكوني بخير وعلى خير. انت كتشوفي هذا الفيديو هذا، مرحبا بك في فيديو جديد او في نهار جديد. واجي اختي دوزي معايا هاد العشيه اللي جيت باش نشوف فيها ماما كي دايره، حيت اختي انا كل نهار كنجي كنطلع على ماما، ضروري اختي كنجي نشوف ماما ملي كنسالي شغالي وداكشي كامل اللي خصني ندير، وكنسالي داكشي كامل اختي كنجي باش نشوف ماما، حيت ماما حدايا ما يمكنش اختي ما نجيش نشوفها. ايوا ملي جيت اختي باش نشوفها لقيتها مشات هي وراجلها تقداو يا اختي داكشي كامل ديال رمضان، زعما ديال السفوف وديال، انا غادي نوريكم داكشي اللي كنوجدو يعني من قبل، ماشي كامل زعما التقضيه وهذا، لا خدات باش غتوجد السفوف وداكشي كامل. المهم اختي خدات هنايا هذا راه ايلان و ويلي على ايلان كنديروش اختي حنا ايلان، هذا نافع وحبه حلاوه. تلفوا لي اختي انا اصلا كاع ما عارفه النافع من حبه حلاوه شنو الفرق بيناتهم ما نعرف. قالت لي ماما بلي النافع غليظ وقيله ياك، حبه حلاوه رقيق وقيله هكا ما نعرف اختي. المهم رابعه وخدات هنايا 2 كيلو ديال شنو هو هذا الكاوكاو، ياه اختي 2 كيلو ديال الكاوكاو هذا اختي حنا كنديرو كاوكاو في السفوف. يو خدات عاوتاني وحيد نتايا الكاوكاو، خلينا نوريو شنو خدات عاوتاني. خدات عاوتاني هنايا الزنجلان، هاد الزنجلان كيكون نقي زوين هذا، حتى هو خدات منه يمكن 2 كيلو، يمكن 2 كيلو يمكن، حيت اختي هاد العام ما غاديش نكثرو ان شاء الله، ما غنكثروش يعني السفوف ما نديروش بالكثره لانه كيبقى، فهمتوني يا اختي. صافي غادي نديرو هنايا، غادي نديرو ويلا غنديرو. خدات هنايا 2 كيلو ديال الزنجلان اللي هو منقي. الاثمنه اختي ما عرفتش والله اختي ما عرفت الاثمنه ديال هادشي هذا، حيت انا مشيتش معاها. هنايا خدات الحمص ديال الحريره، وشكون اختي اللي ما كيديرش الحريره في رمضان؟ ضروري من الحريره ان شاء الله يا ربي. ومبروك عواشركم البنات، وان شاء الله باش ما تمنيتو الله يطول العمر والصحه والسلامه يا ربي، هادشي اللي كنتمناو، والله يقدرنا ان شاء الله باش نديرو داكشي اللي خاصنا نديروه في رمضان، واللي خاصنا نديرو ماشي غير في رمضان، يعني خاصنا نصومو، خاصنا بزاف الحوايج. ايوا صافي هنايا 2 كيلو ديال اللوز، خدات حتى اللوز هذا على وديت السفوف. وهنايا البنات خدات العدس يا اختي، العدس ضروري العدس في الحريره، وهنا كبيتو وها هي الوالده غادي تجي دابا. اجي وريني شنو خديتي. كفحت العدس، العدس شحال هنايا ديال العدس؟ هنا 2 كيلو، هنا 2 كيلو، 2 كيلو ونص ديال الشنجلان. هذا بنقي خديتي؟ كيلو ديال الكاوكاو، كيلو ونص ديال اللوز، ها حبة الحلاوة. ما كنفرقش انا بين حبة الحلاوة والنافع. لا ها النافع، النافع هو اللي كيكون مخطط، ها حبة الحلاوة رقيقة. اييه كتكون معشبة بزاف. نقيتيهم هادو دابا؟ دابا شنو باقي لك غتاخدي؟ انا كندير غير داكشي صافي. المسكه الحره عندنا في الدار، الزبده كاينه، الزيت البلديه كاينه، كلشي كاين، كلشي كاين، السكر glacé كاين، كلشي كاين، كلشي كاين. خاصني انا ما كنديرش الا نزرع الكتان. ايوا هنا اختي جمعنا داكشي ديال السفوف ودينا البلاكار وحطيناه حتى يوصل وقته ان شاء الله. وجيت اختي تبعت الوالده الكوزينه، قلت هذه مالها غادا زربانه الكوزينه، ولقيتها تبارك الله عليها والله يخليها لينا والله يحفظها، صوبت لينا السفنج. قالت لي جي تشوفي راني صوبت لك السفنج اللي ما بقيتيش كتلقاي في الزنقه. واش اختي غير حنا اللي ما بقيناش كنلقاوه ولا حتى نتوما، وإلا لقيتيه كتلقايه يابس. المهم صافي درنا كسكروط وجلست اختي مع الوالدة شوية وسالينا وزيت وليداتي وجيت للدار. اول حاجة غنديرها دابا ملي جيت للدار هي اختي غنحايد عليا العيا. شي عيا؟ العفن. نحيد ليا اختي العفن، واخا ما كاينش العفن، ما كاينش اختي العفن، هضره غا هضره هادي. المهم غادي ندخل اختي نضربها بواحد التدويشه باش نخفاف ونبدل حويجاتي. جبت هنا بيجامه، وهاد ديال الشعر البنات زوينة، هاد ريحه الشعر، هذا مسك الطهارة ديال الرمان، وحطيت اختي داكشي غنحتاج. المهم déodorant، كريم، والريحه ديال الجسم، وهادشي اختي اللي كاين. غندخل نضربها بتدويشه، قبل ما ندخل نضربها بتدويشه غنشارك معكم شنو غادي ندير ان شاء الله. المهم هاد الريحة البنات ديال الشعر هادي خطيرة، ريحتها واعرة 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 بزاف. والريحه اللي فوق البيجامه هذيك خديتها من بيم، رخيصة، نوريها لكم البنات، الا لقيتوها خذوها، لقيتها في بيم رخيصة بزاف، عرفتوا 40 درهم، وراه ريحتها كتبقى لاصقه وزوينه خطيرة خطيرة، الا لقيتوها خذوها. ايوا اجي نعاود لك اختي ما جرى ليا، راني قراعيت قريب اختي، غادي يبقى ليا الشعر اللوراني ما يبقاش القدامي، شوية شوية شوية. عرفتوا البنات مشى ليا الشعر من القدام، مشى ليا الشعر من القدام، ماشي زعما ماشي هكا كيطيح ليا، هو كيطيح ولكن هادشي هذا وقع ليا. انا نقول لكم شنو هو السبب ديال هادشي هذا، هو هذاك سحب اللون اللي كنت درت. كنت واحد اي في هذا العام هذا كنت صبغت شعري في واحد الفترة 5 المرات متابعه، يعني كل نهار كنصبغ، ما بغاش يخرج ليا اللون اللي بغيت وانا نرجعو كحل. شكون بحالي اللي وقع ليها بحال هكا، ما بغاش يتحيد ليا، ما بغاش يخرج ليا يعني داك اللون اللي بغيت، واخا ندير الصباغه اللي درت والخلطات اللي درت كيخرج ليا فيه الحموري، وانا كنت باغا واحد اللون ما يخرجش ليا كاع حمر، ما بغيتش انا داك الحمر نهائيا، ودرت داك سحب لون، وصراحة تضرر ليا شعري بزاف اختي وصلاعيت. ها سكتي ها سكتي. دابا هنايا اول حاجة هو شققت راسي، الفروه ديال راسي بالزيت ديال الخرواع، درت اختي زيت الخرواع حيت انا معكازه وما فيا ما يدير الخلطات وداكشي كامل، وكاين شحال من وصفه زوينة ولكن اختي ما فيا ما يديرها. قلت انا دابا زربانه زربانه، اللهم نديرها نخليها في راسي واحد السويعات المكانة وندخل ندوش على ما نقاد العشاء وداكشي. ايوا صافي هنايا البنات درت هنا واحد الماسك اختي باش نتهلا في راسي. تهلاو اختي في راسنا شي شوية، حنا ولينا عرفتي وجهي ولا بحال ديال شي راجل، وراجل وجهه غتلقاه رطب على وجهي انايا، حيت اختي البرد وما كنساليش وعندي بزاف ديال الاغراض خصني نقضيهم. واش غادي نقول لك يا اختي، ما كنساليش وما بقيتش كنسالي بحال هكا. البرد اصلا البرد ما يخليكش اختي تمشي تحاولي ديري شي ماسك لوجهك وتجلسي هكا ديك البرودة في وجهك، ما كنقدرش اختي، ما كنقدرش كنخلي وجهي منو البرد. ايوا صافي قلت هنايا غادي ندير واحد الماسك، ما بقيتش كندير les masques مؤخرا بزاف. ايوا صافي قلت هنا غندير واحد الماسك خطير في الترطيب يا اختي، هذا الماسك خطير. سمعي سمعي شنو غنقول لك. هنايا الباربه مسلوقة، يعني اللي كنديروا بها العصير عادي، باربه مسلوقة خديت منها معلقه، يعني هزيت بالمعلقه من واحد الباربه صغيرة وريتها لكم، هزيت معلقه من ديك الباربه ومعستها مزيان، تقدري تحكيها، المهم حكيها، انا ما فيا اختي ما يحك وانا نمعسها بمعلقه. معستها في ديك الزلافه، زدت عليها معلقه ديال النشا، قد المعلقة ديال الباربه قد المعلقة ديال النشا. صافي اختي هادشي اللي كاين. وغنزيد عليها الماورد، الا اختي عندكم ماورد ديروه، ما عندكش اختي الماورد تقدري تزيدي عليها الحليب اولا تزيدي عليها غير الماء. انا درت هنايا ماء الورد، انا بغيت نديرو المهم فيه ريحه زوينة وكيخلي واحد النضارة في الوجه. صافي قلت هنا نديرو حتى هو راه كيرطب الوجه البنات. درت هنايا ماء ورد صافي، وغادي اختي ن appliquer على وجهي كامل. هاد الشيء اختي غادي ندير، وغادي اختي نخلي وجهي حتى غادي ينشف داك الماسك مزيان على وجهي، وشعري نيت غادي يشرب ديك الزيت، يعني الفروه ديال راسي. اما درتش على شعري، درت غير في الفروه ديال الراس. بعدا غادي نغسل وجهي مزيان، يعني خاص الوجه يكون نقي نظيف، وغادي نغسلو بالماء يكون دافي شوية، ما نديرش ماء بارد، غندير دافي شوية باش غادي تحلوا المسام. وداك الماسك غادي ندير لوجهي غادي زعما يعطي منافع اكثر. فهمتوني؟ صافي اختي فهمتيني. غنمسح هنايا وجهي مزيان. فوطه ديالكم اللي غتكون غير ديال وجهكم بوحديتو، يعني ما تمسح بها لا يدك لا والو، اولا غير كلينكس هكا من الاحسن. صافي وغادي اختي نمسح وجهي وغادي ن appliquer عليه داك الماسك وغنخليه اختي حتى غادي يقصح وراسي غادي يتقاد، وغندخل اختي ندوش. وصافي اختي هكا دازت العشية ديالي وشاركت معكم اختي هذا النهار هذا، ماشي اختي نهار وانما هاد العشية هادي. شوفوا البنات اللون ديالو كيجي زوين، cute cute، كيجي في ال rose زوين لونه. ايوا صافي هكا كيجي اللون ديال الماسك، درتو يا اختي على وجهي وصافي. وغنمشي نجلس دابا، ولا ما غنجلسش البنات، ما غنجلسش، غنمشي خصني نصاوب العشاء. على انا كنجلس، انا اختي ما كنجلسش، انا كنبقى بحال هكا واقفة من هادي لهادي من هادي لهادي حتى كينعسوا ولادي، عاد انايا كنرتاح. حتى اختي كينعسوا الدراري عاد انا كنرتاح. دابا انا درتو واختي غنخليك اختي على خير، ودرت اختي كاع داكشي اللي خاصني ندير. دابا غادي نخليك على خير اختي، غندخل ندوش وغنتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. فيديو جاي ان شاء الله غادي يكون حسن. bye bye.